بالنسبة للعمارة جات في حومة جديدة، حدا الثانوية ديال الحومة الجديدة. بالنسبة للشقة كاين باقي في هاد العمارة باقي فيها وحدة deuxième، وباقي ال troisième، وباقي ال quatrième. Oui بالنسبة للدار، بالنسبة للدار هي هادي الدخلة ديالها، هادي هي الدخلة ديال الدار. هذا هو الصالون، الصالون عندها كبير، الصالون كيطول الشارع، هذا هو الشارع. هنا كاين ال balcon، ال balcon تا هو كيطول الشارع. الدار عندها صالون كبير مبني جديد. نشوف هنا كنلقاو الدوش، المكانة ما ركبهاش، الدار باقا جديدة. الدوش نمشيو من هنا كنلقاو البيت. البيت كبير، هو عندو السرجم ديالو لاكور، لاكور ديال البلوك. نخرجو من هاد البيت هذا ندخلو الكوزينة. الكوزينة حتى هي مجهزة كلشي، بلاكارات ديالها كلشي ديالها. حتى هي كوزينة ضاوية، السرجم لاكور، صالون كبير. كما كتشوفوا ماشي على لا ضو لا والو، الدار ضاوية. بالنسبة للدرجات في عمارة ما جاتش في السكن. هذا البيت الثاني كما كتشوفوا البيت كبير، فيها جوج البيوت، جوج البيوت والصالون والدوش والكوزينة والبالكون. درجة حومة جديدة، حدا الإعدادية والثانوي ديال حومة جديدة. بالنسبة للثمن ديالها، بالنسبة للثمن ديالها 34 مليون. هذه هي العمارة كما كتشوفوا، الدار كبيرة، المساحة ديالها تقريبا 70. هذه كوزينة، هذا البيت، هذه الدوش، هذا الصالون، عندنا لهن الباركو. هذه هي العمارة.